السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. فيديو جديد ونهار جديد مع اختكم خديجه. عواشركم مبروكه، كي دوزتوا هاد الايامات ديال رمضان؟ نتمنى تكونوا دوزتوهم بخير وعلى خير وما يخصكم حتى خير. اخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الشقا؟ كي دايرين مع التماره ديال رمضان؟ رمضان اخوتي داز تبارك الله كيطير، يعني الايامات دغيا دازت، ما بقى قد ما فات، ما بقى والو اخواتاتي. يعني هذا رمضان ما شاء الله داز مزيان الحمد لله. رمضان غيمشي ويجي، ايامنا اللي كتمشي اخوتي. سعدات اللي دار شي حاجة ديال الخير يلقاها قدامه. هذا ما كان اخوتي. كي دايرين؟ توحشتكم بزاف البنات والله العظيم، شحال هادي ما بنت معاكم. اليوم قررت باش ان شاء الله نبان معكم، واخا كنت كن partager في القناة كنت ما كنبانش، كن partager معكم هكا اللقطات ديال رندا، ولكن اخواتاتي ما كنتش كنبان معكم. دابا توحشتكم وحتى نتوما تكونوا توحشتوني. اللي توحشتني تكتبها ليا في les commentaires، واللي ما توحشتنيش تكتبها ليا. الدنيا هانيه البنات، سواء كتبتو توحشتيني سواء كتبتو ما توحشتونيش، عندي الدنيا هانيه والله العظيم. يعني كما كان ال commentaire ديالكم اخوتي مقبول منكم. اليوم ان شاء الله البنات غادي ن partager معكم واحد القفطان كنت خدمته بالراندا، و partagé ت معكم الطريقة ديال الطرزه على راندا الحصيرة على الثوب، وكملته خواتاتي شحال هادي وما داتوش مولاتو، قالت لي خليه حتى يقرب ان شاء الله العيد غادا غادي نديه. اليوم تواصلت معايا قالت لي راه غادي نجي نديه، وقلت نشاركو معكم تشوفوا الخدمة كيفاش طلعت، وتشوفوا حتى الفصاله اللي كنفصل كيفاش كتطلع زعما الفصاله ديالي. هذا هو مكان البنات، كلشي ان شاء الله غادي نبقى نشاركو معكم. نشارك معكم الفصاله، نشارك معكم الخياطة، نشارك معكم اي حاجة البنات. قررت باش انني نخدم ان شاء الله على قناتي، بغيت ان شاء الله نكمل لها الشروط، ونتمنى الدعم ديالكم ونتمنى التشجيعات ديالكم. الله يجعلها لكم في ميزان حسناتكم. اي حاجة درتوها في هذه القناة من اللايكات، من ال partage، من المشاهدة، والله يعطيكم قصر في الجنة ويعطيكم تيرضيكم اخوتي. الخير في المساعدة، تعاونوا معايا على هذه القناة، راني محتاجه ليها نكمل فيها الشروط ديال السوايع. باقي السوايع اخوتي عندي، يعني خصني نخدم عليهم شحال عاد غادي نكمل الشروط ديال السوايع، ونتمنى تدعموني ونكمل ان شاء الله هاد الشروط. دابا ان شاء الله البنات غنشارك معكم هاد القفطان هذا، تشوفوا ما شاء الله كيفاش طلع في الخدمة ديالو، وتشوفوا حتى الفصاله ديالي كيفاش كنفصل، وكيفاش يعني كيفاش حتى الطريقة ديال القفطان كيجي فاش كيكون مفصل. هانتوما البنات تشوفوا ما شاء الله ال col جاي مجموع، واللي بغات تعلم الفصاله تكتبها لي في les commentaires ان شاء الله غادي نعلم لكم حتى الفصاله ان شاء الله. هانتوما البنات ال col خدمته بالضريس ديال البريوه، كل واحد شنو كيقول لها الضريس، شي كيقول له ضريس مغلف، شي كيقول له ضريس البريوه. نتوما شوفوا ما شاء الله كيفاش طلع، وشوفوا ليا الثقة البنات بحال مخدوم على جوج شعرات، حتى الخيط الطريقة باش كنبرم الخيط ان شاء الله غادي ن partager معكم حتى الطريقة ديال الخيط باش كيجيكم الثقب بحال مخدوم على جوج شعرات، وانا راه خادمه على ثلاثة ديال الشعرات البنات. شوفوا ما شاء الله ال finition ديال الخدمة، شوفوا الرنده كيفاش كتجي. هانتوما نتمنى يبان لكم من هنا لقدام ان شاء الله. الا كملت شي pièce غير هذا مع مولاتو غتجي دابا، كنسربي نصور معكم قبل ما تجي. من هنا لقدام ان شاء الله نبقى ندير في العلاقة ونصور معكم باش يبان لكم كلشي ان شاء الله بحول الله. والملاقيه البنات لقيت بالملاقيه ديال واحد فوق من الكتاف، وفي التركيز، وفي الهبطه ديال الجناب الملاقيه ديال واحد. هانتوما نتمنى تبان لكم. والجناب درت ليها الفتيحات، هانتوما الفتيحات في الجناب، حتى الجنب الاخر درت ليه حتى هو يعني نفس العبار ديال الفتيحه كيف هاد الجنب كيف هاد الجنب. وبالنسبة لهنا البنات من تحت الباط لهنا الهبطه ديال الكم ما كنلاقيش بديك الملاقيه اللي كتجمعوا. كاين بعض البنات كيجمعوا غير بغريزه وحده، كنلاقي انا البياسه كنمونطيها كاملة بنفس الملاقيه باش ما كتجيش البياسه معيبة. كاين اللي البنات اللي كيجمعوا حتى القب كيجمعوه بالملاقيه ديال بحال كتخيطوا. لا البنات كتخدموا تقنوا الخدمة ديالكم، يعني مونطيو بنفس المونتاج باش بديتو. هانتوما البنات شوفوا ما شاء الله كيفاش طلعت. الملاقيه طلعت حتى هي بحال مخدومة على جوج شعرات. شوفوا ليا الفتحة من بعد باش نوريكم مزيان كيفاش جا القفطان في الفصاله. شوفوا ليا ما شاء الله. وهنايا من تحت الثوق هبطت بالملاقيه ديال جوج غريزات من تحت الثوق باش كتعطي شي شوية ديك الخدمة ديال جوج غريزات، كتعطي المنظر زوين في البياسه. ها نتوما البنات كيفاش كتجي ما شاء الله غزاله. وبالنسبة لهنايا التكفيفه، هانتوما اللي ما عرفاش حتى التكفيفه غادي ان شاء الله نخدمها معكم في شي فيديو باش تعرفوا كيفاش ديروا لهاد التكفيفه دي باش كيجيوكم الجناب ديال القفطان كيجيو مقادين بحال هكا، ما كتجيش جهة طويلة جهة قصيرة، يعني بحال القدام بحال اللور. ان شاء الله غادي نمونطي معكم شي بياسه ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش تخدموها. نتوما البنات نتوما شفتوا دوزت هنايا لوغلي ما كيبانش كاع، هذا لداخل هذا برا. وهذه هي البياسه ديال اليوم البنات، كنتمنى تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم اخواتاتي الفيديو ما تنساوليش les likes ديالكم الفيديو، ما تنساوليش الكومونتيرات ديالكم المحفزه للفيديو، الله يجعلها لكم في ميزان حسناتكم. وما تنساوليش المشاهدة للفيديو، تفرجوا فيه من الاول حتى الاخر. الله يعطيكم قصر في الجنة باش تعاونوني على هذه القناة، الله يعطيكم حتى يرضيكم، يعني فضلا ليس امرنا البنات، على خاطركم. هذا ما نقول لكم اخواتاتي. وما تنساوليش ال partage مع الاصدقاء والاحباب باش تعاونوني على هذه القناة، الله يجعلها لكم في ميزان حسناتكم ويعطيكم حتى يرضيكم. وما بقى لي الا نقول لكم بسلامه، نتلاقاو مع فيديو اخرين ان شاء الله. خليتكم على خير، بسلامه عليكم.